ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أفضل حال. اليوم لدينا درس جديد تحت عنوان قياسات المساحات، المتر المربع ومضاعفاته، حيث أنكم تعرفتم في السنة الماضية على المتر وأجزاؤه والمتر ومضاعفاته، لكن الآن سوف تتعرفون في هذه السنة على المتر المربع. المتر المربع الذي نقيس به ماذا؟ المساحة، وليس قياس الأطوال كما تعرفتم في السنة الماضية. إذا من خلال هذا الدرس ستتعرفون على الوحدة الأساسية لقياس المساحة، وهي المتر المربع، ومضاعفاته كيلومتر مربع، هكتومتر مربع، والديكامتر مربع، وكيفية إجراء التحويلات عليها، أي كيفية نقوم بالتحويل داخل جدول التحويلات. إذا عندما نقوم بالتحويل داخل جدول التحويلات لدينا طريقتان، أو لدينا خطوة. الخطوة الأولى وهي الخطوة الأساسية، كيفية وضع هذه التحويلات داخل جدول التحويلات، والخطوة الثانية كيفية التحويل بالنسبة لجدول التحويلات. إذا لنبدأ على بركة الله. لدينا هذه الأمثلة. إذا السؤال: حول إلى الوحدة المطلوبة. إذا لدينا 59 هكتومتر مربع. إذا بالنسبة لهذا الجدول كما تلاحظون معي أن كل وحدة تنقسم إلى ماذا؟ إلى قسمين. كل وحدة تتكون من ماذا؟ من خانتين، بينما في السنة الماضية تعرفتم كل وحدة لها خانة واحدة. إذا بالنسبة لجدول التحويلات لهذه السنة ينقسم إلى خانتين كما تلاحظون معي بالنسبة لكل وحدة. نأخذ هذا المثال: 59 هكتومتر مربع. دائما نأخذ رقم الوحدات نكتبه في الوحدة المعطاة. إذا سوف نقوم بكتابة 9 وهنا 5. إذا بالنسبة لهذا الجدول سوف يأخذ ماذا؟ يأخذ رقم وحدات ورقم عشرات في آن واحد بالنسبة لكل وحدة. إذا نريد تحويلها إلى ماذا؟ نريد تحويلها إلى المتر مربع. إذا دائما عندما نقوم بالتحويل نحو اليمين نقوم بإضافة ماذا؟ الأصفار فقط كما رأيتم معي. إذا هنا سوف نقوم بإضافة صفر في الديكامتر، في رقم الوحدات والعشرات، وأيضا في المتر. إذا سيصبح ماذا؟ إذا 59 هكتومتر مربع كم ستساوي بمتر مربع؟ إذا لقراءة الأعداد الكبيرة كما رأيتم معي في الدرس سابقا نجمع 3 بدءا من اليمين لقراءة الأعداد الكبيرة. إذا لدينا هنا 3 وهنا 3. إذا نبدأ القراءة من اليسار: 590 ألفا ماذا؟ متر مربع. إذا سنكتب 590 ألفا متر مربع على هذا الشكل. الآن ننتقل إلى المثال الثاني. لدينا 6 كيلومتر مربع. ماذا تلاحظون؟ لدينا هنا رقم واحد، أي رقم الوحدات. إذا عندما يكون رقم واحد لا نكتبه على اليسار بل نكتبه على اليمين. إذا كما تلاحظون دائما رقم الوحدات يكون على اليمين وليس على اليسار. إذا 6 سوف نقوم بكتابتها هنا في الخانة الأولى على اليمين. نريد تحويلها إلى الديكامتر مربع. إذا دائما للقيام بالتحويل نحو اليمين نقوم بإضافة الأصفار فقط. إذا سوف نقوم بإضافة صفر حتى الوصول إلى الوحدة المطلوبة. إذا دائما لقراءة الأعداد الكبيرة نجمع 3 بدءا من اليمين وقراءة الأعداد من اليسار. إذا لدينا هنا 60 ألفا ديكامتر مربع. إذا 6 كيلومتر مربع تساوي 60 ألفا ديكامتر مربع. الآن ننتقل إلى المثال الثالث. لدينا 3 كيلومتر مربع و4 كيلومتر مربع. إذا دائما كما قلت لكم عندما يكون رقم واحد نقوم ماذا؟ بكتابته في الخانة الموجودة على اليمين وليست على اليسار. إذا أين هي 3 أو أين هي كيلومتر مربع؟ هنا. إذا سنكتب 3 وليست هنا. بينما 4 هكتومتر مربع، أين هي خانة هكتومتر مربع؟ خانة لديها خانتان. هل سنكتب 4 على اليمين أم على اليسار؟ بما أن 4 رقم واحد سنكتبه على ماذا؟ اليمين وليس على اليسار. إذا قمتم بكتابته على اليسار فهي كتابة كيف هي؟ خاطئة. إذا كما رأيتم معي سابقا عندما يكون فراغ أمثله دائما بماذا؟ أمثله بالصفر، أي صفر 4 رقم عشراته ماذا؟ صفر. إذا بعد كتابة هذا العدد داخل جدول التحويلات نريد تحويلها إلى الهكتومتر. ماذا تلاحظون؟ نبدأ من اليسار إلى الهكتومتر. هكتومتر لديه خانتان. إذا هكتومتر هنا عمود على اليمين. إذا سنتوقف هنا. إذا 3 كيلومتر مربع و4 هكتومتر مربع كم ستساوي كلها بالهكتومتر؟ سيبقى العدد نفسه، لن نضيف أي صفر بل قمنا بإضافة صفر في الوسط أي الفراغ. إذا ستساوي 300
هكتومتر مربع. إذا 3 كيلومتر مربع و3 كيلومتر مربع و4 هكتومتر مربع تساوي ماذا؟ 304 هكتومتر مربع. هل واضح كيفية التحويل إلى الوحدة المطلوبة داخل جدول التحويلات؟ الآن بعدما قمنا بالتحويل، الآن سوف نقوم بالعكس. الآن هنا لدينا في هذه الأمثلة التحويل، قمت بتحويل هذه الأمثلة كلها داخل الجدول، ولكن يجب عليكم أن تقومون بماذا؟ بكتابة الوحدة المناسبة لهذا التحويل. إذا لنقوم بماذا؟ بالتحويل معا. إذا 23 كيلومتر مربع، أين هو الكيلومتر؟ إذا هنا الكيلومتر مربع يتكون من خانتان. إذا رقم الوحدات دائما نكتبه في الوحدة المعطى. إذا هنا سوف نقوم بكتابة 3 ونرجع إلى الوراء أو إلى اليسار نقوم بكتابة 2، لأن 3 رقم وحدات و2 رقم عشرات. إذا 23 كيلومتر مربع. إذا كما تلاحظون معي كم لدينا هنا من صفر؟ 1 2 3 4. إذا سوف نقوم بإضافة الأصفار أمام 23 لكي نرى ما هي الوحدة التي سنتوقف عندها. إذا قمنا بإضافة 4 أصفار كما هو في المثال. ماذا تلاحظون؟ أي وحدة قمنا التوقف عندها؟ هي الديكامتر. دائما عندما يقول السؤال في التمارين أو الامتحان، عندما يقول السؤال اكتب الوحدة المناسبة، نأخذ التحويل المعطى في التمرين، نقوم بكتابته داخل جدول التحويلات، ثم نمر من اليسار إلى نحو اليمين، ثم نقف في ماذا؟ الصفر الأخير، ثم نرى الفوق. ماذا نلاحظ؟ إذا هكذا على هذا الشكل لكي تعرفوا ما هي الوحدة المناسبة. إذا الوحدة المناسبة هنا ديكامتر مربع. الآن ننتقل إلى المثال الثاني. لدينا 7 ديكامتر مربع تساوي 700. 700 ماذا؟ يجب علينا التعرف على الوحدة. إذا نذهب لماذا؟ إلى الديكامتر. إذا كما تلاحظون ديكامتر كما قلت لكم أنه يتكون، أي وحدة تتكون هنا من خانتان، لأن لدينا المربع المساحة وليس متر. إذا سوف نقوم بكتابة 7 هنا. إذا قمنا بكتابة 7 ولدينا 700، إذا سوف نقوم بإضافة صفران. إذا قمنا بإضافة صفران على هذا الشكل، صفران على هذا الشكل، إذا لدينا هنا صفر. إذا نكتب صفر جديد، لدينا هنا صفر 700. إذا دائما نبدأ من اليسار ثم نتجه نحو اليمين. 700 أين انتهى الصفر الأخير؟ في المتر المربع، وبالتالي الوحدة المناسبة هي المتر مربع، ونقول 7 ديكامتر مربع تساوي 700 متر مربع. إذا ننتقل الآن إلى المثال الأخير. 134 هكتومتر مربع، ولدينا التحويل هنا 134، أو نقوم بماذا؟ تجميع 3 بدءا من اليمين. إذا 1,340,000. إذا نكتب رقم ماذا؟ الوحدات في الوحدة المعطاة. إذا رقم الوحدات 4، وأين هي الوحدة المعطاة؟ هي هكتومتر. إذا نكتب 4، نقوم بكتابة نحو اليسار رقم ماذا؟ العشرات. إذا 34، وهنا رقم 101 سوف نقوم بكتابته في الكيلومتر. دائما الكتابة نكتب ماذا؟ رقم الوحدات على اليمين، ثم يليه الأرقام المتبقية على اليسار. ولنقرأها بقراءة صحيحة: 134 هكتومتر مربع كما هو في المثال. الآن لدينا هنا كم من صفر وراء 134؟ 1 2 3 4، 4 أصفار. نقوم أيضا بإضافة 4 أصفار ونرى أين سوف نتوقف. إذا سنتوقف هنا. إذا 134 قمنا بإضافة 4 أصفار، توقفنا. إذا نبدأ من اليسار متجهين نحو اليمين، ثم إذا إن انتهينا في المتر مربع، وبالتالي سوف نقوم بكتابة الوحدة المناسبة هي المتر مربع، وسنحصل على هذه ماذا؟ الوحدات بعد التحقق في جدول التحويلات. إذا بعد التحويل قمنا بالتحويل. التحويل الأول 59 هكتومتر مربع، حصلنا على 590 ألف متر مربع. 6 كيلومتر مربع تساوي 60 ألف ديكامتر مربع. 3 كيلومتر مربع و4 هكتومتر مربع تساوي 304 هكتومتر مربع. هنا بالنسبة للتحويل إلى الوحدة المطلوبة، لكن الآن هنا بالنسبة للأمثلة التالية نحن قمنا بإيجاد الوحدة المناسبة. 23 كيلومتر مربع تساوي 230 ألف ديكامتر مربع. 7 ديكامتر مربع تساوي 700 متر مربع، و134 هكتومتر مربع تساوي 1,340,000 متر مربع. هل واضح كيفية
التحويل أو إجراء التحويلات على هذه الوحدات داخل جدول التحويلات وكيفية الكتابة، لأن لدينا هنا خطوتان، الخطوة الأولى وهي الكتابة، والخطوة الثانية هي التحويل. إذن هكذا أحبائي نكون قد أنهينا حصتنا لهذا اليوم بعدما قمتم بالتعرف معي على الدرس الجديد تحت عنوان قياسات المساحات المتر المربع ومضاعفاته، وكذلك تعرفتم معي على الوحدة الأساسية وهي المتر المربع لقياس المساحة، ومضاعفاته وهي كيلومتر مربع، هكتومتر مربع، ديكامتر مربع، وكيفية إجراء التحويلات عليها، أي كيفية كتابتها داخل جدول التحويلات، ثم كيفية إجراء التحويلات عليها وكيفية العثور على الوحدة المناسبة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم معي كثيرا، والآن أترككم وأودعكم على أمل أن نلتقي في الحصة المقبلة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع جميع أصدقائكم التلاميذ لتعم الاستفادة للجميع. وشكرا لكم، دمتم متألقين يا أحلى تلاميذ. ولا تنسوا أنني دائما أتمنى لكم التوفيق والنجاح في مسيرتكم الدراسية. وكذلك يا تلاميذي الأعزاء، قوموا بكتابة جميع تعليقاتكم حول الدرس، وأنا تحت رهن إشارتكم لكي أجيب عن جميع أسئلتكم حتى تفهموا الدرس جيدا وتتفوقون فيه في الامتحان. وشكرا لكم.